بالعكس يعني. يعني الراجل عايش في بالك، هذا عايش في ميامي. ما احكي بالعربي. نيكومو. زبزب. تقول عادي. ولا ميامي بتاع المروج. والله عايش في ميامي عنده سنين أي. ميامي مروج. والله. وانا في بالي بيك ترى هكا قول هارب من راسي. لا خيال ولا خيال. تعجبني حاجه. انا تعجبني، bon، انا تعجبني حاجة معناها نشريها، I don't give a fuck about the bucks يعني. والله ما نكذبش عليك، انا الحق تعجبني حاجة ناخوها، ما رخش امور فلوس ما قلقنيش يعني، نحاول maximum باش اني حطيتها غزر يا جنوبي. بتاع يحشي فيه. ننفستي في الحاجات. ليه؟ حتى كان ماكش تحشي فيها. ما غير ما توريناش اللي انت ما تتقالش. المليان ما يقرباش. صحيت، ها وين مانيش محلم. شنو شبيك؟ شنو؟ المليان ما يقرباش، مش محلب. مانيش محلب، تو دونيتي لي 600 دينار عاد. c'est quoi الفلوس؟ انا خزينة تو باش جاونا بيه، هاي لونيتي تو تعمل قريب 254 mille euros، مانيش محلب معناها. مش قلت لي شريتها من مروك؟ ما هي السفر. ليه بدلتها كعصبة هذه ب 60 دينار من الي، قسم بالله 15 دولار ولا 20 دولار. ان شاء الله. تاري صفرة ولا orangée باش تبان مختلف. ليه؟ كورز. I don't give a fuck معناها. اللي تستاهل بالطبيعة يعني business مع اخواتي هذيك أهم حاجة يعني، نحاولوا باش انه نوزنوها، عرفت كيفاش؟ اما الحق مش من النوع اللي يخبي فلوس ولا فهمتني، ماذا بيا حتى كي يبدا عندي فلوس نصرفها يعني. بي شنو تعمل كي يجي شكون يقلقك وانت وقتها قاعد ترتاح؟ وانا نحب نرتاح ويجي شكون يقلقني. شنو ولا سألية؟ السؤال اللي سالته. خي ماتشي في ال UK ولا بس خايبة برشا اللي سالته. شي واحد يجي يقلقك وتحب تبدا ترتاح ولا حسيتو match UK. نقلقو كيما يقلقني نقلقو، فهمتني؟ ليه بالعكس، حتى كان تقصد معناتها انت ال partenaire نتاعي مثلا كان انا تاعك ولا حاجة وجات معناتها تحب تحكي معايا في الموضوع ولا بالعكس فما حتى قلق يعني، حتى كان مثلا عديت نهار صعيب ولا vol طويلة ولا فازة ما يقلقنيش باش انه نقعد ونسمعها ونعطيها من وقتي يعني، فهمتني؟ نجربوا نشوفوا كارتة اخرى. merci merci merci. تحب sport؟ ايش معناها يفهم في الورد؟ معناها هو شافها قلبها خزرتها يمين يسار. يمين يسار، زعما noir قديم وفهمتي عنده مع الورد. ولده مين وديما يهدي في الورد، فهمت؟ حاب يشوفها fake صحيحه، هذه زريعه السنة زريعه. merci merci merci. اي بابي فكرني في سيف عمران كي عمل لك شخصية بابي، عرفت؟ شابه ياسر سكاراكاو بالراس. والله شابه سكاراكاو على sport. اي بالطبيعة sport حاجة essential في حياتي معناتها. حاجة شنيا؟ essential. بالطبيعة sport حاجة essential في حياتي معناتها donc. قال لك برا لا ما نجمش نقول commentaire، قرا عزيز وحدك. ليه ما نصورش اصلا هو بالرسمي معناه. من غير sport الحق ما عملنا حتى شيء، فهمتني؟ وانت مغرومه بال sport؟ انا؟ bon شوي شوي. شوي شوي كيفاش يعني؟ يعني مرة نترينا مرة نبطل، ما نركزش برشا معناها ما نشدش برشا. اما active. مش تحسهم من نوعية الولاد هذوما يبداو بابيات واحد ديما تحسه يحب يخطب طفلة بنت دار يخليها على شيرة وهو يخرج يسهر وبنات واحد، اما راهو خاطب هذيك الطفلة هذيك، والله ديما عندهم مغرومين بها الفازة هذيا. على ان شاء الله كان حكاو على الامور هذي تقول انا نحب ديما ندخل بالحلال وديما نمشي معناها ندخل من باب الكبير ونخطب، وصحيح نخرج ساعات وسهريات اما I don't give a fuck معناها عندي خطيبتي يعني active. نحب sport، نحب الراجل sportif زادا، نحبش اللي عنده الكرش. ولا انا الحمد لله يا رب، الحمد لله انا عندي الكرش ما تحبنيش. الحمد لله يا رب. كيف برا يعني شاد روحي يعني. شنو عندك بالضبط غرام؟ شنو عندك hobbies؟ شنو تحب تعمل في وقتك الفارغ؟ كان عندك شي حاجات بخلاف خدمتك بالطبيعة وقرايتك؟ هو livreur خلط صاحبي مازب الوقت. عزايز، الو صديق، ça va؟ باهي يا اخي، يا تشاو تشاو. عزايز. في تو هذا. قبل ما تجي. الله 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 الله، شكون هذي؟ هذا. الله الله الله، مصطفى هذا؟ لا، يوسف خوه. كلي على راسه. او قمة تحصر كلي لهنا. على راسه يا حمار، يا يا الاولاد هبطوها هبطوها، الواحدة بتاع قداش. هبطوها الميم بتاع قبيل. علاش الرجال يعيشوا اكثر من النساء؟ نساء والله، علاش النساء تعيش اكثر من الرجال؟ الرجال من غير سبب. حطهم جيبوا بعدها كعبة الفلا حتى. لا، بعتوا وين باز راه هبطوها. حقه حطوا بعدها وانا خارج كعبة فلا، الزيفي كعب نكتب كعبة فلا. حل على منى كعبة فلا ولا حصروا في ال coin. ولا كيف كعبة فلا، كرزوني يضربوا فيا زد. Bon. مدوري، جاك message من عند سمية deux trois quatre، قالت لك مدوري عندك شكون؟ مدوري ياسين مدوري على انستغرام. انا خدمتي مشيت لها. ويخدم pilote. قد ايه عمرك؟ 25 سنة ونعيش في أمريكا. And you don't give a fuck essential. باكس. غرام خاطر كيما قلت لك معناها قريت في comptabilité وتبعت المكياج وكل، خاطر مغرومة برشا. هكا نحب ياسر معناها كي نبدا قدامي عبد نقعد نتفنن فيه هكا، donc نحب ياسر المكياج. شنو تحب؟ تتفنن فيه. كي نبدا قدامي عبد نقعد نتفنن فيه. في فيش تفنن فيه؟ في المكياج، تمكيج. الله الله. الله. تعملوا fard à joues، تعملوا اي. كمل حلقة، انا اللي يحب ياكل ياكل على روحه. عليه ما رياكتيوش هناك. كيما مع الوليد يجوا الكل عزوز. يوسف مازال ما جاش، صحيح. هكا. ولا نكملوا حلقة وناكل الكل. Donc نحب ياسر المكياج، نحب نحس هكا، وانت؟ يا بخلاف ال sport الحق نحب ال basket برشا، انا لعبت basket صغير natation زادا، والحق كي تواتي ساعات نعمل شي تكويرة يعني basket مع جماعة أصحابي أكثر شيء. تكويرة basket. ما ينجمش نقول نمنشو. نمنشو. يعني ماذا بيا ديما حاجة outdoor، عرفت كيفاش؟ أنا الحق ما مانيش بيتوتي، donc نحس روحي بالرسمي نقلق برشا يعني كي نقعد في الدار. وسامحني، اخر ex قد عندها؟ آخر ex عندها تو زون عام ونص يمكن هكاك. قصة حب. هو يقول لي شنو السؤال نتاعك؟ فما pilote يقعد في الدار، قال لها نقلق برشا كي نقعد في الدار. اي بكشي وانا قبل ما يولي pilote. سبحان الله. عمره 25. سبحان الله. برسمي فاسوش حكيت عمره 25 pilote ما تصيرش ما تجيش. تصير الساعة انا ماني بهيم ونفهم. شوف، فما des options، فما des options. قول لي، فسر لي خنفه انا ولا ما نعرف ها. يقرا في académie. ها. ال académie هما ال moyenne، ال average نتاع les académies، تولي تزلق في كلمه. Average. حاسب ال average نتاع les académies يا عامين يا 3 سنين، معناها عامين مش يخرج pilote، عامين ياخذ الشهاده نتاعو ويمشي يخدم بها فك الطيارات الصغار هذوك، مش يعمل expérience 1000 ساعه، 1000 ساعه اللي هي تتعمل في نقولوا نحن عام ونص، عامين، عامين، عامين. كنا دوي تخدم راهو كل يوم. حارقها مع السهريات مع الاصحاب. حارقها كل يوم. قولوا 3 سنين ما 6 سنين. معناها عندك 5 سنين تو في الحاس. ست. 6 سنين. 6 سنين في الحاس. عندك من بعد ما تكمل ال bac، الاكاديميه ذي. احلى جيس. هذه اكثر طريقه، اكثر طريقه باش معناتها يزدا لازم عمرك 24 25 سنه باش تبدا تخدم. صحيح، تبدا تخدم وتبدا تخدم مع الشركات الصغار مش الشركات الكبار، الاتحاد. تيباز. Pilote يا صاحبي، حياة عباد. معناها واضح واضح. مش ميرسي. بالسهوله هذيا. ميرسي. ولا ميرسي. عندك من بعد الباك تقرا في université، عندك 7 سنين ولا 8 سنين. وانت pilote تحكي معي تو. نحكي معاك. بي. مازلت pis. بالرسمي. مازلت pis. ولا باش اخر. بوسو من الراس. معناها نهار اخر فواياجيت وجونا باهي. وفات يعني واحنا متفاهمين، يعني فماش hard feelings بيناتنا جمله، فهمت؟ pilote végétaire. وانت وقتاش كانت اخر relation نتاعك؟ Bon، انا كنت مخطوبه من بعد. طلعت هي اللي كانت مخطوبه، مش هو كان خاطب. كبار هذم يحكي. وكانت مخطوبه. 25 22 هي مخطوبه هو pilote. 24. GTR. كل حد مشى على روحه، مكتوب. بالكشي ربي كاتب لك حاجة من خير يعني. حاجة من خير. pilote شو خطب. عندك مع سهريات؟ خليه مديلها بالساكتة الوردة. لازمش تفيق توا مدوري. معمر ريفي. بناية مناسبة. نص الليل، شفيق نص الليل. معمر ريفي نص الليل وقيد ظهر. خايف باش تفيق. ريفي على ريفي شنيا؟ هادي شي يخوف. هادي شبيك ريفي شنيا؟ ريفي. يقول لنا. يا زيزو انا بابي. هو البابي. بابي بوتلو تساري. بابي كان خارج عامل ريفي باش يخرج ياسر. بابي مبروك عليكم اوت خويا، on est le premier août. ايه دخلنا في اوت. ارتحنا من زكم وجويليا. يا اوت عليك نموت. ان شاء الله اوت باهي علينا وعليكم. احلى ناس اوت. خير يعني. حاجة من خير. عيد ميلاد بنت صبري اليوم، كنت تحب توجه له. بنت صبري خوك؟ غرة اوت مولودة primero de agosto. يفهمني نحكي معاه بالجابوني ولا بالعربي؟ يفهمني زعما. Tout dépend بابي هو كيف يحب يحكي معك. شو قد عملت بنت صبري؟ 7 سنين. ايه انا بعث له vocal. يا انا بعث. عزيته صبري، حسيتك في الجاية ذاك. دي والله وين باش نبعثوا له ال vocal؟ هكا فيسبوك. صبري لا يا مي معاي صبري عديتوني صبروش يا غالي، ان شاء الله ربي يفضل لك الفازغونه اخويا، ان شاء الله كل عام وهي حتى بحي بألف خير. حتى لحظة لا. بحيا بحتى ألف خير. معناها لا خير لا زبي. ليه والله غلطت قسم بالله. يعني بنت خويا. يا ودي والله عمها. نعرف. إيه بارك لي حتى انا. لي عمها لمها لحظة. داليا اسمها. داليا. صبروش يا غالي، ان شاء الله كل عام والفازغونه بألف حية بألف خير، تزب عليك حية بألف خير. اذا بيجي يقولوا بركة فيك. لحظة برسم. صبروش يا غالي خويا، ان شاء الله الفازغونه حيه بألف خير خويا، وان شاء الله ربي يفضلها لك واحلى داليا، وربي يفضل لك سلمى. شكون سلمى؟ راهو زيزو قال لي سلمى. ربي يفضل لك داليا واحلى صبروش واحلى اوساكا وتشينغ بونغ يونغ يونغ. هذيك معناتها ربي يفضل لك بالجابوني. هذايا فهمت عليه بالسيكت هذايا. اغزر وهي ما قتلو شيء. اغزر هاي هذايا غزي. هو مختلف. شو كيف قتلو ميرسي؟ هذايا عندك مع سهريات؟ والله كي ما عندوش مع سهريات. عندك مع سهريات؟ والله كي تواتي. يزينا كي تواتي. يزينا lunettes صفرا وشميز مزركشه. لابس جريدة في شكل خلعه. ولابس زوز شرك والخلي. تي هو بيدو السهريه. يعني بطاولته. يا ودي لفتر في داره. تي لفتر بحذاه. كي تواتي يعني كان فما سهريه علاش لا، فهمتني؟ اما الحق مش ديما، فهمتني؟ كي تواتي فما سهريه علاش لا نمشي. الحق ما نعرفش انا ال night life في تونس كيفاش، خاطر انا ما تربيتش في تونس وما عشتش في تونس يعني، فهمتني؟ Donc الحق ماذا بيا انه I explore that side معناتها نتاع I want to explore that side تاع ال night life في تونس، ومادامني موجود الفترة هذه يعني vacances، donc ان شاء الله بالك شي كان تقابلنا مرة اخرى يعني تو نخرج نعملوا سهريه مع بعضنا ان شاء الله. ان شاء الله. قلت ان شاء الله. مي بتعنيك كان دارنا خلوني نخرج. ان شاء الله. ان شاء الله. قلت له كنت مخطوب. كيفاش تتصرف كي يستدعاك شريك حياتك القعدة ما تعرف فيها حد. اما هي لهنا ساعة باش نفسر لك موضوع، فما حاجة تعديت وما حكينيش عليها. ما سالتوش وين عايش ولا وين كنت وين تربيت وتعديت. pilote ما عادش يهم. وتعديت inaperçu الحكاية. معناتها انت normalement عبد كاسي يقول لك انا راني والله مش متربي في تونس، ايش عايش تونس، تقول له وين يا اخي؟ متربي انت. directement باش تقول له وين؟ يعني فهمتني donc pilote. الحق ما نعرفش انا ال night life في تونس كيفاش، خاطر انا ما تربيتش في تونس وما عشتش في تونس، يعني فهمتني donc. donc يستنى فيني باش تقول له وين، donc باش يحكي. يا bro ما عادش يهمها، pilote السيد قالك. هي كانت متربي مخطوبه. في الصومال، متربي في الكوت ديفوار، pilote. متربي في اذربيجان، pilote ما ان عادش شاء الله بالك شي كان تقابلنا مرة اخرى، يعني تو نخرج نعملوا سهريه مع بعضنا ان شاء الله. ان شاء الله. باهي، كيفاش تتصرف كي يستدعاك شريك حياتك القعدة ما تعرف فيها حد؟ نقعد نسأل فيه هو شكون هما يعرف يعني. bon انا راني ندخل في جو في ساعة، معناها كي نقعد مع عباد ما نعرفهمش même pas ربع ساعة وتلقاني داخلة معهم في الجو وتلقاني وليت نعرفهم ويوليو صحابي déjà. يعني تتأقلم في أي بلاصة ما فما حتى مشكلة. وندخل في الجو في ساعة. حاجة باهية، هذه حاجة باهية. أنا بدي كيف كيف الحق، حتى كان عرفني على شكون مثلا les amis نتاعك صحابك ما يقلقنيش، يعني باش انه تعرف عليهم وندخل في الجو ما يقلقنيش. تقبل لو كان نعرفك على ولاد صحابي، يعني تقبل انه الطفلة اللي معاك عندها صحاب ولاد؟ والله الأسئلة البيزنطية الماست هذه، ناس يتعاركوا على مضيق هرمز. هرمز. هرمز فهمني، وناس هزة coupe du monde اسبانيا هاي بحذانا خطوتين، وهما مازالوا في مشكلة تقبل الطفلة عندها اصحاب ولاد والراجل عنده اصحاب بنات. ما في الواحدة. تقبل انه الطفلة اللي معاك عندها صحاب؟ من الكارتة هذه، من اللعبة. يعني ما تسالش السؤال هذا يا جوبا باز، ليه ما نقبلش معناها؟ يسوق في الطيارة تصير فيه في سؤال كيما هكايا. ما نقبلش انا ريحة السكر جن. صحاب ولاد؟ والله يعني dépend قداش نحكيو صحاب ولاد. هو يقبل ها. It depends. قد it depends. فهمت. يعني dépend قداش نحكيو صحاب ولاد، يعني هل برشا هل شوية هل قاعدين وكعبه، فهمت كيفاش؟ انا الحق ما نحبش طفله عندها برشا صحاب ولاد يعني، اما I'm not against the fact انه يكون عندها مثلا les amis. ليه كيس حيدي تقانا فاك فيها الفاك فيها فاك خاله. فار فار. انا فار فاك خال. فار. انت في ميامي عايش تفهم. I'm not against the fact. ايش مان؟ مانيش ضد الحقيقة معناها. okay 7 days. 7 days. برشا كليب يحبوا يعطلوني. برشا اصحاب ولاد يعني، اما I'm not against the fact انه يكون عندها مثلا les amis انه يكونوا ولاد، مش مشكلة فهمتني، ما قلقنيش خاطر انا بيدي زاد عندي اصحاب بنات فهمتني. خاطر انا ما نحبش كي نمشي نخرج معاهم، bien sûr نبدا انا معاهم، sinon لا. الحق انا يعني ما اكذبش عليك، الظروف يعني خدمتي وكل شيء، الحق ديما entourage نتاعي فيه بنات يعني، اما بالقدر يعني اصحابه برا ما. والله تحسه style DJ. يا دي هذه اللي يبدا خارج مع سبع بنات. يقول لك عنده خطيبته وعنده هذيك في حلاله فهمتني، هذيك خاطب يقول لك خط احمر، تلقاه يخرج مع بنات ويسهر وكل ليلة في سهريه وعاد. مش هو يحب او قال لك l'entourage نتاعو يفرض عليه. انا عجبتني ضربة اليد كانت عاودها. entourage نتاعي فيه بنات يعني، اما بالقدر يعني اصحابه برا ما. bon ذيك تدخل في ال confiance خاطر خدمتك. انا نحكي لك على الخروج، معناها كي تخرج مع صحابك ولا ما يساعدنيش انك تخرج مع groupe في بنات وانا مش معك. يا اخي هي لا بالطبيعة كيكا. هي تحكي في صورة مية في المطلق. المطلق كان عندها صاحب مع بعضنا يعني، كان فما اي خارجه ولا فازة باش يكون فما gathering ولا حاجة ماذا بيا يعني تكون بحذايا بالطبيعة فهمتني. بالعكس انا نزيد نفرح كي تبدا انت تكون موجودة معايا وفي قاعدة الكل مع بعض. pilote راه pilote. ليه انت عطاها سمعها اش تحب بالعربي. سربالها. بالعكس انا نزيد نفرح كي تبدا انت تكون موجودة معايا وفي قاعدة الكل مع بعضنا. بالعكس انا نحب العباد اللي معانا تشوف انا مع شكون وشكون ال personne يعني اللي on my side كما يقولوا فيها، فهمت كيفاش؟ الله. Pilote، pilote. Pilote. ما شاء الله. Pilote و business على البحر. بوغز. خطبني pilote. اي باز إيه، ظاهر ماشي مشروع خطبه. خطبني pilote. ما تقول تخرجش لما تتخطب ظاهر. هذه باش تقول لك خطبني pilote. إي، خرجت مع pilote. خطبني اي pilote. حاجة تزبك فيها كلمة pilote. خرجت نجري في باجيت عرضني pilote. Pilote. Spaghetti و fruits de mer، salade César. جابوا لك ها؟ Salade، وانت؟ انا جابوا لي مقرونة بال fruits de mer. صحة. بنينة الماكلة عجبتك؟ ايه من يعني. عجبتك؟ قول لي ترى. بنينة الماكلة عجبتك؟ بابي. اه ça va بابا. صحة. بنينة الماكلة عجبتك؟ ايه من فيا ميركاتو في اللاك تنصدعك نهار نمشيو ناكلو مع بعضنا. اي نمشي. ولات تستدعى فيه هي، ولات تستدعى فيه. Pilote. Pilote. جاي étudiant انا دخلت الونسه كان نخرج فيها ميركاتو pilote. قولي شنو هي ال red flag نتاعك؟ طفلة الغيورة برشا، صحيح نفهم انه تكون فما certain level معناتها متاع غيرة، حاجة نتقبلها، اما كي تلي برشا برشا تلي too much يعني الحق نتقلق شوية، خاطر انا من النوع اللي كان برسمي حطيت مخي مع شكون، يعني مع partner معين، راهو هيك هي الطفلة اللي انا عجبتني واللي انا ما نبدلها بحد يعني، فهمتني؟ انت مغيار ولا ايه؟ الحق انا I'm not the jealous type، يعني مانيش من النوع اللي غيور برشا. صحيح c'est normal باش نحس يعني شوية غيره، mais زاد مش to a point where انه it's extreme، عرفت كيفاش؟ 16 اجا ما كاش في ميامي هناك، اجا ترجم. Extreme. 16 خا. Mais زاد مش to a point where انه it's extreme، عرفت كيفاش؟ Extreme. Les extrémités. Extrémités. ما شاء الله عليك، رقعت حشنا بيه. 16 سنة عمر. يعني عمري ما نحط pression مثلا على الطفلة انه باش تتصرف بطريقة معينة مثلا ولا حاجه، بالعكس. محلاه. اما سكتش عصبة خلينا نسمعوه. مقوبة تحسه رزين، تحسه اسمه اخزر ريتك الحطة نتاع اليدين. اي. يحكي اي. هكا. هو ريتو عايش 25 سنة عمره، انا اعطيك من الاخر، وعايش منهم انا عارف نقول 10 سنين 15 في ال US، donc خذيك ال US style، فهمتي؟ تعرف عايش في ميامي وتعرف. أنت US فهمتي؟ هذا مش US style. هذا شنو؟ هذا مش US style. مالش؟ بابي style اما ليه. مش هكا في امريكا سارة. لا مش. اما ليه طلع شنو يعجبني فيه انا. ولا بالرسمي مش فلك، عجبني فيه اللي هو يسربي الطفلة الكلام اللي تحبه. يعطيك الصحة. يسربي لها، تعرف اللغة اللي انت يعطيها شربة. يعطيها انت تحبها، يفهمها هي. إيه، باهي. فهمها الطفلة من غير ما راها تاك هاي سربي انا ذا كذا فهمني؟ كان جات طفله اخرى اور الطفلة ذي كيف كيف يسربيها اللي هي تحب. يبدل شخصيته. عجبني يلعب في فيها هي. لعبه. متى؟ بالطبيعة يعني نغير، يعني كان ال personne هذاك تبعني انا ماذا بيا انه يكون العلاقة مع whoever يعني اللي هي تتعامل معاه انه تكون علاقة limited يعني، فهمت كيفاش؟ الطفلة اللي معك تقارنك بشكون؟ معناها تقارنك بطفل آخر، شنو تتقلق؟ تعطيها إجابة. شو هو كيفاش يعمل فيها، شو هو كيفاش يخرج فيها، شو دري شنو تتقلق؟ والله بالحق يعني بالطبيعة نتقلق يعني to a certain degree، خاطر انا مانيش باش نخليها يعني لابسه شيء، فهمت كيفاش؟ من ناحية انه I'm gonna be there for her regardless احنا وين. ما عادش نفهم، عايش في ميامي. اسمع therefore before سمعت ولا من after. ناحية انه I'm gonna be there for her regardless احنا. Regardless. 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 Regardless اش كان garde corps في البلاصة شنو هي؟ باش من ناحية انه I'm gonna be there for her Money be there for. I'm gonna be there for، سوف اكون. Regardless احنا. باش نكون غاديك نظرا الى. صحيح. لا نفهم، راني راهو نفهم، اما وذنيا ما عادش. وين وفي اي بلاصة وشنو هي الموضوع، يعني انا بالحالتين يعني ديما باش نكون معاها مريقل، فهمتني؟ Donc ما نعطيهاش فرصة باش انه تقول لي ولا تعلق على واحد كيفاش يتصرف مع صاحبته ولا مع مرته، خاطر انا déjà يعني personne gentle على الاخر في. امور معاملتي مع الطفله، يعني فهمتني. وانت شو مرات؟ اغزر. في شربة. تتبنن في عينيها كلامه. قلوب. تتغذى على كلامه. شيخ شيخ. شيخ. وهو عنده كالنبرة كم تاع ذاك ويحكي معاها بكلام طايح، ب rythme طايح، كل bon كلمة يعني موزونة. ساي donc كلامه ماشي لقلبها طول. اسمع أوس كيفاش عملت. امور معاملتي مع الطفله. اغص اغص متاع الرضا التام. وانت شو مرات flags اغص. تاعك بالضبط؟ نحبش الراجل المغير برشا، يعني كل الغيرة متاعو تخنق، ما نحبهاش جملة. ونحب الراجل اللي عنده ثقة في روحه، معناها يقلقني كي راجل ما عندوش ثقة في روحه ياسر، نولي ما نحبش. تحس يعني اللي هو مثلا he lacks confidence، يعني كيما هكاك تحس اللي ال confiance عنده مثلا. فهمت عصبة هذه، مش عايش في ميامي بذل زبوب. سمعت less confidence، اقل ثقة، دش تغزلي بكم كوا. اي تو كلامي صحيح ولا يسربي اللغة ولا؟ دي كانت ترى البنة اللي تبنتها تو بكلامه. سير بيها، يسمعها اي كلمة هي تعجبها، معناها مش عادي، مش عادي، مش عادي، لعوب لعوب. حسيته ركحك حتى. يجي مش عادي، اسالني اي سؤال يخرج منه عادي. حتى زيزو ركحس. والله مش عادي طفل، وهي ليه المشكلة منها، هي اللي صدقت. هاي كانت مخطوبة أخي. دي مشكلة من مش هو، هي صدقته. ما همش معناها. نفس ال profil يا زيزو. يا man فيق، شو اسمها هي؟ بالك شي بالك شو شي اسمها اختنا؟ ولا ما نعرف. هذه عبير. عبير، يا اختنا عبير، معناتها يعني يسربي لك في لغة معناها عبير، شوية. عبير. بالك شي، خلينا نشوفوا للاخر، بالك شي ربي حنن القلوب على بعض، ها. سبحان الله. خلينا نصبروا. ما نظنش. لا، ولا تحس اللي هو مثلا insecure بطريقة اخرى نجم تقولها بينه وبين روحه هكاك. يعني. اي كيكا، ما كي يبدا معناها مغيار برشا، كالغيرة اللي تخنق مش normal هذيك، انا ما نحبهاش، تقلقني معناها خاطر تعمل برشا مشاكل. نحسه ما عندوش confiance في روحه. معقول معقول. فهمت. انا في هذه معك الحق، في هذه معك. انا نحس اللي بالرسمي lacks confidence معناتها في الراجل كي يتصرف بطريقة معناتها بطريقة خايبة ولا بطريقة متاع jealousy بالرسمي اللي توصل تفسد علاقتك مع الطفلة وتوصل تخلي علاقة toxique، يعني فهمت كيفاش؟ شوفوا واحدة من الكوارث اللي نتاع. وتقلقك اللبسه؟ والله اللبسه. اه واو سوي. الموضوع هذايا. قلت له تقلقك اللبسه. ما بنيش متربي في تونس. ايه طلع شنو باش يقولها؟ باش يقولها dépend انت والبلاصه، انا راه عندي ثقة في ال partenaire بتاعي، وحتى كان وحدها عندي فيها ثقة شنو باش تلبس، ممكن يقلقني. She gonna respect me behind the overseas. ايوه، وهي باش تعمل هكا عينيها قلوب. صحيح، وهي عينيها قلوب باش تعمل هكا برا بيع لغة. ما تقلقنيش، طبيعي انا تكون الطفلة she's confident يعني في لبستها وتكون مرتاحه. طبعا ال location زاد plays a big part، احنا وين. ما قالش البلاصه، قال location. برا برا نعملوا فيهم يا خونا. برا في تونس تويكا يعني مانا الا عرب وديننا الاسلامي، يعني ماذا بينا نكون مع مستورين، يعني فهمت كيفاش؟ سمعتها مستورين. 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 يعني ماذا بينا نكون مع مستورين، يعني فهمت كيفاش؟ تكون مستورة، mais I'm open to the fact انه مثلا كان جينا في بلاصة اخرى، مثلا في بلد مش عربي، يعني تنجم تاخذ راحتك في اللبسه اكثر، فهمتني؟ مانيش من النوع اللي يقول لك مثلا لا البس هيك. ليه شيء جاوبت يعني بجاه ربي. قابلته قبل في سهريه. يا bro، المشكلة نبيع في نفس اللغة اللي هو يبيع فيها. اه انت نياك يا نياك يا نياك. لازمك. حتى انت طلعت قاري عند نفس مد بكيفو. باللغة باش تنجح في حياتك. ظاهره اجابه هذه اسمها اجابه standard دبلوماسية فيها نوع. ايوه او قر. اخزر. او قر. هو لم في اجابته اربع حاجات: standard دبلوماسية فيها من نوع الرجولة وزعما مستوره. و même temps تاخو. و même temps متفتح، فهمت؟ donc بالاربع حاجات منين دورها هي باش تلقى جوها فيها. يعني ياخذ ال note نتاعو 10 على 10. يجب عليها برشا لغه، طفله مسكينه. اي تو قارين عن نفس مدب معناها. ليه خلطه ذي خلطه. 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 يعني كي نبدا في دولة مسلمة نستر روحي، كي نمشي ل l'Europe. نعرف. اكيد. لا، مش على حاجه، هو juste قالها هكاك، هو قالها هكاك. يعني الفكرة انه احنا بين عرب وعائلات يعني ووسام حاجبه، فهمت كيفاش؟ donc ما نحبوش احنا نعطيو فكرة خايبة انه احنا يعني فهمتني، اللي لبستنا خايبة يعني قدام العباد وكا. juste حاجة تكون مستورة يعني depending اللي احنا البلاصة فيها وين، فهمتني؟ باهي، كان شريك حياتك يمنعك من حاجة هو يعملها، شنو تكون رد فعلك؟ أكثر حاجة نكرهها ما نقبلش، معناها الحاجة اللي منعني عليها أنا نمشي نعملها، خاطر déjà هو يعمل فيها، خاطر كان جيت حاجة كيما نقولوا احنا. قال لي بالله علاش واحد راقد كلمة انا هيك دخلت لي في الحلم. سامحنا يا مهدوش، والله الراجل راقد تو معنا في ال live، قال لي بالله علاش واحد راقد كلمة انا هيك دخلت لي في الحلم. سامحني سامحني، انا هيك. أنا خايبة برشا ما يعملهاش هو. معقول. فمش علاش باش يمنعني. هوني ندخلوا في انتي طفلة ما تعملش، انا راجل لازمني نعمل. non، هذيك اكثر حاجة انا نكرهها ومستحيل نقبلها. معقول، انا في هذه معاك زاد، والحق انا ما يستحيل اني نفرض على حاجة معناها على ال partenaire نتاعي باش ما يعملش حاجة انا نعمل فيها، خاطر تحس انه الحكاية يحكي ب slow motion. والله bon انا ما عندي معاه حتى مشكله، juste انه يحكي ياسر ب slow motion. ما انت تصور كان جاي نجم باش يحكي لك حكاية طويلة معناها. ونحن زبي نغليه ونبداو وانا وجيت وكذا وكذا. ويبعثوا بوكا. زبي تك بوكا تني كم زبي كذا كم البارح ياسمين جيت بحذي. تصور والله انا يعني نقول لك انه البارح جيت بحذي ياسمين. Really? I don't know if كان تعرفها انت ياسمين ولا معناتها هي effectively كانت تخدم في enfilade، هكا enfilade، عرفتوا شو enfilade؟ In file. In feel, no, it's not feel like you feel, but you know say في تنيكت القعدة بيتسحرنا ودخلنا في رمضان وجا العيد وشعبان It doesn't make sense جملة يعني. طفلة. مش حاجة على حاجة معناها على ال partenaire نتاعي باش ما يعملش حاجة أنا نعمل فيها، خاطر تحس إنه الحكاية doesn't make sense جملة يعني. الطفلة اللي معاك تخرج ديما من غير ما تقولك، معناها ديما تخرج وتهز تليفون انت تطلبها تقولك انا هاني في البلاصة وانت même pas في بالك، معناها تقبل؟ لا. شنو باش يجاوب؟ طلع شنو باش يجاوبها، تربح برجر. يسيبنا من البرجر، اخترنا من الموضوع. حيرت المهم. شنو السؤال هو؟ عاود. تقول لك انا هاني معناها ديما تخرج. الطفلة اللي معاك تخرج ديما من غير ما تقولك، معناها ديما تخرج وتهز تليفون انت تطلبها تقولك انا هاني في البلاصة وانت même pas في بالك، معناها تقبل؟ لا. قال لي لا، OK، بعد اللي انا صحيح عندي ثقة في ال partenaire بتاعي، وحتى كي نبدا مش معاها يعني تبدا عينيا مغمضه عليها ما يقلقنيش، اما ماذا بيا يعني ديما تقول لي en cas فما حاجة تستحقني، ديما يبدا في بالي في مخي اللي ال partenaire بتاعي خرجت، ونحب نعرف زاده مع شكون وكيفاش باش انا نجم زاده نبدا ناخذ راحتي ونجم حتى كي نمشي لل vol ما نخممش فيه الموضوع. OK، ليه نشوف جو. ما نقبلش، ماذا بيا عندك ديسكوات وباتريات لازم نبدل. الزب. ما حكينا فيها. عندي ديسكوات. وباتانات. باتريات اكثر. الزب، هزها مع كرهبة بوك غدوه كامل صلاة. انا باش نقول لك والضوء فرد المرة. الضوء قال لي خويا اطمز الفنار، اعطيه قال لي ضربه ولا قال لي حل الكبوت ونيكلو ضربه في القبيعه من تاعو، قال لي تايرش. القضية الاخرى تم. نكون عارف هي at least وين ماشية ومع شكون، ما نقبلش. même pas في بالك، معناها تقبل؟ لا، ما نقبلش، ماذا بيا نكون عارف هي at least وين ماشية ومع شكون، فهمتني؟ OK. مش بالضروري يعني le max détail، mais انه juste باش نكون متهني عليها وكا. تو شنو هذا؟ شبيه؟ اي ChatGPT. يا يعطي فيها، يسربي فيها في العلفه مسكين. والله قارين عند نفس مدب يعني. يسربي فيها في العلفه طفله عبير وهي مصدقه. قصدك تعلمك مش تشاورك، المهم بالضبط. تعلم. يا تعلمني بالضبط، تقول لي مثلا ماشي للبلاصه هيك مع يعني مع فلان وفلان وجوابي يعني ما فماش قلق. باهي، وكي تشلق الطفلة اللي معك هكا ترمي في عينيها شوية على طفل ولا ما نعرفش، كي نبداو قاعدين مثلا في قاعدة وتحسها تبزنس هكا شوية. لا ابدا. You know bro، انا كان الطفلة اللي معايا يعني نحسها كي رميت عينيها، بالطبيعة ما نقبلش bro، يعني ماشي رجلة هذه يعني، فهمت؟ وانا ك pilote يعني صعيب انه عبد يعديها كيكة، اما انا نعرف اللي هي ممكن على نيتها ولا ما تقصدش، نحكي معاها بالسياسة باش نفهم. باش نفهم يعني الموضوع Who knows؟ وممكن يعني نبه عليها مرة اثنين، وما الثالثة ليه، خاطر أنا عندي ثقة في روحي bro، you know أنا I will give up. Yeah. وما يقلقنيش bro، تمشي على روحها. شنو تكون؟ شنو تكون ال réaction تاعي؟ قصها قصها، يعني ما فيهاش حديث، يعني كان عندك يعني eyes، you gotta have eyes for me only، يعني فهمت كيفاش؟ ما فيهاش هذيا ولا كول عجينتين ونشوف منا ومن غادي، فهمت كيفاش؟ وكي بزنسوها وانتي تخزر؟ والله بزنسوها normal، خاطر شوف انا حق كان نعرف لحظة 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 نيك، لحظة لحظة، نحب نكمل نسمع الجملة كاملة، لحظة. والله بزنسوها normal، خاطر شوف انا حق كان نعرف ال partenaire بتاعي معناتها تبارك الله عليها مزيانه، donc نحسها حاجة normal باش يبزنسوها عباد، فهمتني؟ كيما انا يعني زاد. لا عايش في امريكا، عايش في امريكا، عايش في امريكا، انا تاكدت تولي عايش في امريكا، عايش في امريكا ولا براسي عايش في امريكا. تصور انت زيزو تقول له نفس السؤال. ليه الزبي هناك يولي يكفر الزب. بزنسوها وانتي تخزر؟ والله بزنسوها normal خاطر سبي سبي نايك ال cam تنيك، حتى ال cam الزبي كرزت ربربت ال cam. Bizarre والله bizarre، نيكها لهني صح؟ مشى مريقل ساعة بيع برشا لغة. نيكها لهني نيكها ياسر. سرب اللغة والقرد كيما هني صاحبي عفس في الطبعز. ساعات صراحة برشا مش باهي. اي ساعات ياسر. خاطر شوف انا حق كان نعرف ال partenaire بتاعي معناتها تبارك الله عليها مزيانه، donc نحسها حاجة normal باش يبزنسوها عباد، فهمتني؟ كيما انا يعني. هني ريت عملت grimace، ريتها grimace نتاع كاينه باش نتاع كيما انا هاي شنو البلاد هذه تاع غزره نتاع ريتها هني زيزو سقطت روما. سقطت روما. Pilote. والله ليه والله ليه ليه Pilote. سقطت روما، سقطت روما، grimace تاع Pilote. يا ودي صدقني كي يبدا مش pilote، كي يبدا المهدي المنتظر سقطت روما يعني. سي طاح في ال test médical كي البليلي. انا يعني زاد ما نعرفش، يعني انت هل تتقلق مثلا كان تجي شكون مثلا بزنسني ولا حاجة تتقلق يعني؟ اليعقوبي عايش في امريكا انا قلت يعني juste معناتها تبدا عارف عندك يعني شكون ال partenaire بتاعك وتكون انت اي خاطر عندي فيك ثقة. كيفاه؟ خاطر عندي فيك ثقة. Yeah exactly بالضبط، كي يبدا يكون عندك ثقة في ال partenaire بتاعك ما في حدا. و justement هذيك نحس انا زاد كي بزنسك شكون ولا تحس اللي مثلا فما interest جايك من عباد، بالعكس هذيك الحاجة تزيد تفرحني، خاطر it reassures اللي انا الطفلة اللي معايا يعني تبارك الله عليها مزيانه ومحبوبه من العباد يعني. ديما محبوبه وزبوبه bro تنكنا bro، we get fucked in the تابع bro. تي متربي في امريكا، ما عادش بابي توا ولا. Tapis. والله ما عادش بابي صاحبي هكا. يعني تبارك الله عليها مزيانه ومحبوبه من العباد يعني. قلت لك عصبة. سقطت روما في القرن السابع عشر وسقط هيثم 1 اوت 2026. ما عجبتيش نايك تمس المرأة كلمة normal انه يبزنسوك مهما كانت اي طفلة. الزبي كي تبدا معاها راجل تقول لها normal انه يبزنسوك خاطرك مزيانة ولا الزبي بالخنانة. نيكو مش كي يبدا pilote، كي يبدا نايك مولاش، كي يبدا نايك امير من يوغوسلافيا الزبي. بالرسمي. دي مسيت لها الكبرياء المرأة هذيك. عطاتو ثلاثة. ما تحسش. ثلاثة عطاتو. ما تحسش بالامان معاك. هي عطاتو ثلاثة خاطرو pilote. كان جاي étudiant. نايك نايك ولا ب100 نايك. عليها مزيانه ومحبوبه من العباد يعني. ثلاثة. وسايت نيكت القعدة ونعطيك ست. نيكت القعدة. باش قلنا déjà. Tiramisu citron crème brûlée. بنينة crème brûlée. على الاخر. تعرفها؟ نعرفها كريم. بالله ذقت مرة كريم brûlée؟ ذقتها. بالرسمي عبالنا تيراميسو. ذقتها. جبت crème brûlée. يزي بلا بيع. بالرسمي نحكي معاك في الفريجيدير. يزي بلا كذا. ونزيدك زيادة. وزيزو جبدوا بيك هوش. الكريم. اي تجبد بيا اي. خويا ال crème brûlée بنيس. يزي بلا. وراس خويا ال crème brûlée. Brûlée بن فما crème imperméable زيادة تفتق. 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 بال vanille. Vanille. بالرسمي. ميرسي. شنو جابوا لك؟ قول لي crème brûlée هذيا هكاك. كريم هو قالها والله شلقها به. ميرسي. شنو جابوا لك؟ قول لي crème brûlée هذيا هكاك. شكون؟ Crème brûlée brûlée. يسميوها crème brûlée. انت جابوا لك؟ تيراميسو. هاي. باش نسألك، باش نسألك عبير قداش طولك ها؟ تحب اكسبريس شنو تحب ولا demi في gobelet. عبير قداش طولك ها؟ Demi. Demi هذا demi demi. Express اقل ولا allongé ولا صحيح demi. مترو 66 67. هاي. وانت؟ انا متر و90. هذوما ديما طويل متر و93. متر و88. متر و93. متر و91. ديما 93. زيزو ليه ماكش عادي، ماكش عادي انت. تعرفوا تفرج. وراس امي والله. تعرف. والله لا. عملتوا افطر مع بعضك. قسما بالله لا نعرف. افطرتوا مع بعضك. ظاهر هذوما النوع هذا ديما يحب يطول روحه، ديما يقول له ديما يخلقهم ربي طوال. فهمتني؟ مترو ديما تلقاه في الجبود مترو 94 مترو 93. يا كما طويل ومش هكا الزب. ها؟ هاكم متر 97 وعليه مش هكا. ما قراش عند نفس المدب. غاب المدب نتاعو. المدب نتاعو مش هو. ما شاء الله. الحق ديما نضرب في راسي يعني كل مرة نتعدى نضرب في راسي في بلاصة. يعني أنا كل ما نخرج معك لازم يطلعوا. هكاك. تحب من الطفلة القصيرة؟ أنا je préfère يعني تكون طفلة طويلة الحق. يرولي يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا. يرولي يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا. أي والله خسرة خسرها لي، والله خسرة خسرها لي. تقول تعشي سلفية، تقول تعشي سلفية. Merci beaucoup يا عبير 008 على السبسوبة. مش هي راهي. نتصور. احلى عبور. والله لا تفرجت فيها قال كورة والله وراس امي لا تفرجت فيها الحلقة. Mais زاد الطفلة القصيرة. انا je préfère يعني تكون طفلة. Je préfère. J'ai préféré. هو مسنس بال anglais. اي هو مسنس بال anglais. ليه ليه يا في ميامي يعني. مشيت لامريكا ونعرفهم التوانسة عايشين هكاك ديما ساعة عندهم فازة ونعطيك فازة نتاع جماعة عايشين في امريكا هو باش يضحكوا تا كي تبدا تحكي معاهم انت تبدا تحكي وهم في كلامك يقول لك يا صحيحه ولا والله انت تحكي معاه في كلام تقول والله انا كذا يا والله عندهم فاز انت بتحكي في كلام يا طفلة طويلة الحق فهمتني. Mais زاد ما يقلقنيش فهمتني كان قصيرة ومواتيها يعني donc ما يقلقنيش بالعكس. اما شنو عملت؟ ومواتيها يعني donc ما يقلقنيش. الله. الله الله. الزبي نكبتي راني arbitre، راني ماخو كاف، ماخو Champions League بين هيك. شنو هي بطيخ؟ يا دي نكبتي، خاطر اسمع اش قال. وفهمتني، mais زاد ما يقلقنيش، فهمتني، كان قصيرة ومواتيها. آه. دفدوف. كانها قصيرة ومواتاها يا اخي، هي شو لهنا؟ يعني donc ما يقلقني. كان التعبير يعني باليد. وهنا نشوفوا وضع اليدين، وضع اليدين في وضع غير قانوني، وضع اليدين في وضع غير خاطر هنا كملتها. الدايرة كملت. كملتها. نشوفوا بداية الدايره، بداية الدايره. قد يكبرها. متعمدة، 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 متعمدة. كبرها كبرها، باهيه باهيه. واضح هنا وضع اليدين في وضع غير قانوني، وبالتالي كان على الحكم الواجب اقصاء اللاعب. والابتسامة والعينين. وليه حتى اللفظ، شو اللفظ معناتها؟ اللفظ بالعبر كان واضح وصريح في اللقطة هذه، وبالتالي كان على الحكم إقصاء اللاعب عبير اللي في اللقطة هذه تستحق بطاقة حمراء. بالعكس. هاي. ومواتيها يعني donc ما يقلقنيش، بالعكس. مكعبرة مكعبرة، قتلوا مكعبرة بكشي تحكي. وعاودتها مرة اخرى. إيه، تحكي على مكعبرة، الإنسانة مكعبرة، معني عليه مخاخكم خامجة الزح. قال je préférerais à la fin AIS في إيه ال conditionnel. ليه ليه نحن والله قدكم الجهال ولا قالها صحيحة je préférerais à la fin AIS. وهي ما تقصد شيء، تقصد طفلة بكلها مكعبرة. باش يطلع هو pilote. راهو ياسر وليتوا هكا في ال live وتتعملوا في فازات تمرجوا ليا، je suis déçu. اما je préférerais يعني my pref عاود je préférerais في l'imparfait يا مصدق. قداش جايب في français في الباك؟ 2.75. الزبي جايب اكثر مني نيك. علي قد جايب؟ جايب 2 ساك انا. انا 2.75. في بالك تا قداش جايب؟ قال لي نص. والله نص. النص. ولا 0.75. 0.75. 0.75، لا، تعب عليها. قلت لك 0.75 انا جبت. انت 0.75. ما شاء الله، معناها معناتها فما تنافسوا من كان الانيك. ثلاثة نتلاقوا نجيبوش خمسة. ولا زين وتضحك عصب على je préférais. في ال conditionnel présent. فما conditionnel présent؟ فما، شنو باش تعمل كي عملناها، فما conditionnel présent اي. اي ثوم معناها. اي ذولي ولا verbe ما نعرفش. preference انه تكون طفله طويله، اما طولك ما مش خايف، متر 67. ها نجيو للرسمية. هاي نحكيو. احنا جايين على الرسمية. ايواش. كيفاش تحبوا عرسك؟ 7 يوم 7 ليالي ولا لا لا. réception تعدى؟ جملة جملة، أنا ماذا بيا حاجة تكون classe، حاجة تكون في نهار واحد، فهمت كيفاش؟ one night، one night، في نهار واحد، حتى عرس يحبوا في نهار واحد. مزروب. منه عشاء، منه عرس، منه طيب. سايل بليلي عام زيد قالك. يا مزال. هادي النيترو عنده اخبار حصرية الزبي. يا منه كل شيء طبعا، your bachelorette party ولا whatever يعني. اه ميامي ني كيجا ايش قالها يو باش باش سبين ولا. هي منه كل شيء يعني طبعا، your bachelorette party ولا whatever يعني. لا هذا ما فهمتهاش. يزبل لقاء. هذا ما فهمتهاش، هذا ال bach وال party ما فهمتهاش، عاود لي. bachelor party. bachelor نعرفها، فما ال bachelor في ال université هذا. أي bachelor. bachelor. bachelor party معناتها حفلة نتاع باك. هي منه كل شيء يعني طبعا، your bachelorette party ولا whatever يعني مع صاحبتك، هذيك حاجة تخصك انت، فهمت؟ bach وال party معناها يتلموا الولاد الكل و bach و party. déjà يعملوا فيها با ديما فما حيط نعرفوا يعملوا فيه bach وال party، زاد حيط ما غير ما نقول لك وين الطاقة كلها bach وال party عاملين غاديك اخويا، خليني ساكت خير، نحبش نقول الحيط وين، يهزوها الكل غاديك. الاكثر في route Marseille. يعني انا نعرف حيط اخر يعني. كيفاش كان تحب تعمل معناتها bachelorette ولا حنة ولا فازة، هذيك حاجة it's up to you، فهمت كيفاش؟ mais انا نفضل انه حاجة تكون مزيانة. أنا كل ما يبداش 7 يوم و7 ليالي وتونسي وحمام وطية والجو نتاعنا. You got fucked in the hole. ذاك ما اه shit، شعطيك كعبة shit. اسموش عرس. معقول معقول، نفهمك، نفهم. حتى ما عجبتوش قالها معقول نفهم. دي سربيله في بيع بيع برشا. في هذه نجم نفهمك، اما طبعا انا نشوف اللي موضوع ال wedding يعني طبعا يرجع. للطفله وهي شو تحب، فهمت كيفاش؟ donc انا I'm open to anything، يعني كيما قلت. شو bachelorette؟ هي اخر حفلة قبل ما تعرس، الراجل يعمل وحده والمراة وحدها، يخرجوا وفما اللي يجيبوا des escortes et cetera. MC شعر عرفتوا؟ هذا عايش في امريكا، MC شعر يعرفوه الشباب. احلى MC شعر. احلى شعر. يجيبوا escorte وات ملا ريق بارد، ملا ريق بارد. مشيت الدنيا والله مشيت. وكيفاش شكون تكمل تكلم باش يعملوا لك ال bachelor party هذا؟ bachelor party. بالله MC شعر contact يرحم بوك، s'il vous plaît، privé inbox. يعني كي نقول لك 7 ايام و7 ليالي توافقني؟ أه نوافقك، إيه، نوافقك، علاش لا؟ عجبتني منك. thank you، thank you، thank you. باهي، توا باش نسألك سؤال: كي يبدا شريك حياتك ما يحبش يحكي على مشاكله جملة، تقبل ولا لا؟ لا، من علاش اسمه شريك حياة؟ donc باش نشاركو في الباهي والخايب. واذا كان ما يشاركنيش في الخايب قبل الباهي ما اسموش شريك حياة، juste هكا معايا وكا non. بالطبيعة، يعني كان عندها يعني مشكلة ولا حاجة وتحب تحكي فيها ما يقلقنيش بالطبيعة، ماذا بيا تجيني يعني وتحكي معايا وتفسر لي شنو اللي مقلقها، شنو اللي يعجبها ما يعجبهاش، فهمتني؟ كان عندها مشكلة ولا حاجة وكيفاش نجم نعاونها، يعني فهمتني؟ يعني I try to be انه supportive معاها في كل شيء. باهي، نهار العرس لو كان جاني بحث صح. شنو ديما نراوش هكا؟ نجمش. والله. يد الشبيبة كلوشارات. والله فصايل. والله الشبيبة كلوشارات. عطيتك بحث انا، صحيح ولا زاد؟ خاطر مش مقابله. يا ودي الشبيبة أنا هي كلوشارات، الشبيبة كلوشارات، ملا كلوشارات. حاب يعمل هو فاهم وحاب يعمل profil. شبيبة كلوشارات خوي. حاجة مشيت مش كيما حبيت انت، تدخل بعضك ولا تخلي العائلة يكملوا معناها يركحوا لك امورك؟ كيما نقولوا احنا حاجة كيما تمنيتها انت هي ما مشيتش، est-ce que معناها تكون مرتاح تقول هكا c'est bon بابا ولا خويا ولا امي باش تريقلها، والا تدخل بعضك؟ حاجة ما مشيتش، يعني قصدك في التحضيرات ولا فازة هكاك؟ اي هكا ديكور retard شوية في العبيد، نعرفش. لا لا، مانيش من النوع اللي والله يعني يتقلق، ولا مثلا حاجة ما مشاتش صحيحه، عادي نشوفوا حاجة ما خير ولا نبدلوا موضوع اخر جمله ولا نبدلوا الصاله جمله، يعني عادي. ما عادي، فما الفلوس نعمل vol برلين ونجي، ما يخلقش. قولها الفايدة في راحتك تشوف. عادي، ما يقلقنيش، فهمتني؟ الصاله نبدلوها، ما عجبتنيش حاجة فيها نبدلوها يعني، فهمتني؟ باهي. حتى العروسة نبدلوها، حتى كيما نجيبوا des escortes، شنو المشكل؟ الحق juste حاجة بركة ممكن تقلقني شويه، ما نحبش برشا stress يعني بالعائله، فهمت كيفاش؟ ما نحبش برشا stress من ناحية انه توصل لدرجة انه يكون فما برشا قلق بين العائلات الزوز. ماذا بيا نكونوا متفاهمين على حاجة واحدة من الاول ونكونوا in the same page معناتها في كل شيء، فهمتني؟ باش ما يجيش فما كيما نقولوا نقص من طرف من العائلة، فهمت كيفاش؟ يعني مثلا حاجة تقلق العائلة هيك وتقلق العائلة هيك ما نعملوهاش، فهمت كيفاش؟ نتجاوزوها، مثلا نشوفوا حاجة اخرى، امور design ولا امور البلاصة وين ولا، فهمت كيفاش؟ ماذا بيا حاجة ترضي العباد الكل يعني، وحاجه ترضيك انت، خاطر at the end of the day يعني هذه نهار فرحتك وانا I want you to be happy يعني، فهمت كيفاش؟ وتقبل؟ You just has to be happy, okay. He want her to be happy. تعرف برجي مادام يحكي هكا، اي طفله تتمنيه. بالطبيعة يعني. فهمت؟ يا أخي كي تعرف تبيع لغة وتسربي اللازم في اللازم، أي طفلة باش تمنيك. معناها l'homme parfait. Bien sûr. L'homme parfait. مطلوب في ال marché. شكون à part انا وياك يعطي رايو برشا ولا ما تحبش؟ أه، في حق لا. يعني شوف، يمكن نتقبلها depending على ال personne شكون، يعني فهمتني، كان حاجة تستاهل باش انه نسمعوها نحن الزوز ونتفاهموا فيها، OK. ما حاجة مثلا ما نتفاهموش فيها انا وياك، جات مثلا من طرف حد من العائلة، ومثلا ما ارتحت لهاش انا ولا ما ارتحت لهاش انت، ماذا بيا انه ما ليه نحكي؟ خاطر انتوما توا تشوفوا فيه، هما كلها توا فما يكتبوا ليه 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 كان جيت عينيك مغمضه. صحيت، هذه انت تتفرج تو في الحلقه، ما كان جيت تحكي انت في بلاصتها باش يحكي معاك بنا اي لغة انت تحبها معناها. هذه باش اي نوع نتاع طفل هذا باش يخرج منه. باش يتاقلم معاه. باش يتاقلم ويعطيها الاجابات اللي هي تحب ويسمعها اللي يساعدها هي. c'est قاري برشا معناها. موهبة هي en fait. موهبه. موهبه، مش حكاية قرايه، كيما الكورة يا عندك يا ما عندكش. surtout تعرف شكون يهبلني انا؟ والله يا زيزو. فما واحد انت تعرفه زيد. شكون؟ نعرفوه الزوز. نعرفوه. نعرفوه، لا علينا. يبدا خويا يجنقل باربعة بنيات فرد وقت ودين امه مرضيهم الكل يبدا. برجولية هذا كان شهاد. يا خويا مو صعبين. مو صعبين. شو عنده وقت في حياته؟ بالرسمي. الأربعة ولا خمسة هكا يا ودي. يكونوا أربعة ليه هو؟ موهبة. هو كيفاش ملي يكونوا أربعة ساعات يوليو زوز. ساعات يوليو زوز. بعد يوليو ستة. فرد ضربة. فرد ضربة تغفل عليه تلقاهم ستة. ان شاء الله. وكل واحدة في بلاد. كل واحد ايه c'est pénible. موفق. والله هو موفق. هو ربي ايش قال؟ ولن تعدلوا. هذا خويا ما استغفر الله يا ربي، اعدل اعدل. هذا يا خويا انسان افه افه. هذه موهوب كيما قال لك. عندك ما عندك. مارادونا في طنبكم ما عملش كيف. ونزيدك زيادة، حد ما محلبه بحتى واحد. والله. وما طاحش. ما طاحش. تحكي بكل انفعال. خاطر غاد سيبي نعرفوه. لا حبيتوه. لا حبيتوه بخويا يا سيدي. ما نعملوهاش يعني فهمتني. انا باش نسالك تو، هل انت ترى روحك تنجم تتنقل يعني من تونس لبلايص اخرين؟ يعني كان تشوف روحك can you operate internationally معناتها بلايص اخرى؟ الحقيقة أنا نحب نقعد في تونس، ما نحب يعني نعمل نخرج من تونس juste هكا voyage ونرجع، نحب نعيش في تونس. يعني أنت ضد الفكرة أنه مثلا تنقل لأمريكا ولا تنقل بحذايا مثلا، يعني ماذا بيك تكون قريبة من عائلتك؟ يعني قريبة من عائلتي يعني. ما يقلقنيش زادا، أما ماذا بيا أنه نتحركوا زادا، فهمت كيفاش؟ يعني أنا يعني ظروف الميدان اللي انا فيه donc ديما نتحرك، وماذا بيا انه يكون ال partner نتاعي موجود معايا، فهمت كيفاش؟ OK نجم نكون معاك، تعرفش عليها. لحظة يخدم pilote شينيكا في ال bagage. معناها شنو مثلا تجيك vol لالمانيا تهز المدام معاك طيارة لالمانيا. يا اخي شنو عنده بيت وحده pilote و copilote ينيكا زبلتي شوي. يا دي هو ال copilote، كماندا و pilote، الكماندا هو اللي يحكم هو اللي يسوق. يدلل على الكماندا يقول له عندي المراة ديما معايا تيفرش لها زبلتي اخي كبيرة شوية الواحدة ولا؟ اي صحيح. حط لها تابوريه في ال coin باش تقلقوا على ال poste انت تحكي. اي البيت الداخلانيه هذيك استوديو. شي ما نجمش يدخل معاه مرته. بدليله زيزو. بدليله معناها شنو؟ déjà ثلاثة كراسي. اي صحيح. شنو المشكل خو؟ لا يدلل. موجودة معايا. OK نجم نكون معاك. لا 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 كيفاه؟ حلا بالها قال لها تجي معايا لامريكا. اما ماذا بيا انه نتحركوا زاد يعني وقتاش ماذا بيك تكون قريبة من عائلتك يعني نعمل نخرج من تونس juste هكا voyage ونرجع، نحب نعيش في تونس. يعني انت ضد الفكرة انه مثلا تنقل لامريكا ولا تنقل بحذايا مثلا يعني؟ هني قالها اللي عايش في امريكا. بالك حلقة كاملة ما تعرفش يعيش في امريكا، هني قالت حتى هني ما ركزتش. يعني ماذا بيك تكون قريبه من عائلتك يعني؟ قريبه من عائلتي يعني. ما يقلقنيش زادا، اما ماذا بيا انه نتحركوا كيفاش؟ يعني انا يعني ظروف الميدان اللي انا فيه donc يبيع ويشري. خلك يبيع ويشري خير من حمدي المدب في الكلام. والله مش عادي، يبيع في اللغة ذي، يبيع في اللوز يا ابو حمد. ديما نتحرك، ماذا بيا انه يكون ال partner نتاعي موجود معايا، فهمت كيفاش؟ OK نجم نكون معاك زادا، تعرفش عليها، ينجم القلب يحن. يحن كي يبدا pilote. معقول. انا الحق ما نكذبش عليك، يعني برسمي نحسها ساعات، خاطر ديما تلقاني نروح الدار فارغه، فهمت كيفاش؟ donc ماذا بيا نروح الدار تكون مليانة وفيها شكون، فهمتني؟ سخانه. مثلا تعب ولا متقلق ولا عيط لهم هاي. حاجه، فهمتني؟ tellement spend معناتها برشا وقت وحدي، فهمت كيفاش؟ donc تحب اللمة. وليت I'm craving that وي جنايك ميامي. I'm craving. شقال craving؟ جبانه هي. craving craving. donc تحب اللمة. وليت I'm craving that. ايش معناتها؟ والله ما نعرف. الزب تحشي فيه، عايش في ميامي، تنايك بطاقة تعريف. نعرف معناها craving. ايش معناها coach؟ ما نجمش نقول. شنو هي الزبي؟ craving والله مش craving. craving. انا نعرف جري واحد جبانه. craving. Crave. يهتم ولا مش متوحش، يشتهي يشتهي. صحيح. يشتهي. كيما انت زيزو تشكي البرجر. كيما انت craving ببرجر، okay donc. some sushi. كما يقولوا فيها that partnership، فهمتني؟ انه يكون معايا يعني شكون، فهمتني؟ اوه، تحسنت العلاقة هاي. سبعوا لبعض. لل reveal تو هاي. شنو هي تقول؟ زيزو. yes. هو. هو yes. هي. yes. هو. yes. هي. yes. انا نقول هو yes وهي no. لا، impossible، يعني قلوب الطفل. كيفاش تخيلتني؟ طولك متر 76 هكاك، 67. Okay، نتخيلك brunette، يعني I think شعرك اكحل. والله ما عندي حتى فكرة، تصدق tellement توا وين سمعت صوتك مليح، خاطر بيناتنا كان حيط soundproof، mais الحق ما عادش تخيلك انه تبارك الله عليك، يعني محليك، donc ça va يعني. انت كيفاش تخيلتني؟ نتخيلك اسمر، bon مش اسمر برشا، ما سمرية ذيك متاعنا تاع، وشعرك noir، عينيك فاتحين وضحكتك زينة. عض شفايف. عض لها شفايف. عض على شفايف. الشخصية تعطيه. عض عض. شبه ال paparazzi. ها نحيو نشوفو. Okay. ثلاثة. un، deux، trois. مع السلامة. عسلامة. عسلامة. وينك بابي؟ ça va؟ عسلامة، ça va، لاباس عليك؟ مع عسلامة. البنات. عسلامة داخل يسهر. مع السلامة. عسلامة. ياك دوكاك. شنو عوالك؟ لاباس؟ تشرفوا. نعملك لاباس بابا بيلي بزاي. عايشك، تبارك الله عليك، محليك. عايشك. الساعة. حد نسمح وإن شاء الله معرفة طيبة. عايشك. يا. ياسر حشيم. كيفاه؟ ياسر حشيم. والله حشمني معاه. لا بالعكس، توا كي بحثي جونا بي، mais خاطر juste l'expérience جديدة عليا وحبيت ندخل ب façon يعني. مضروبة الكاميرا زي ليتها. flou. un، deux، trois. يعطيكم عصفورة في زوز. الله الله. قلت لك no، هاي انا شلقت بها، هي no، هي no، ما تشاوش زيزو، تنجم تكون. ما تشيو هي- على عينين وبرا. هي no، شنو هو؟ كيما زيزو باش كنا قلت ال pilote no. هي عطات ثلاثة. ايه صحيح، ماشي، باش نقول لهم انا جاني pilote لغة وقلت اللي حكيناها عليه. بكري. وهو عليه حط no. خطبني pilote قلت ليه. هو عليه حط no. خاطر ما تحبش تجي معاه، خاطر يحب كي يكمل من ال vol يلقى الدار معبية. he wanna give some craving بحضر غاديك في الي. قم نيكمو في مخه توا كان كسكروت ليه يغزر لنا، والله لا يهمه في زبوبنا no yes يا خويا what's up وكا. يعني من انا ولاية انت توا توا في تحب امريكا؟ ال pilote هي. من LA نتصور، style LA. style LA. Style LA، style LA. زيد برجله no، normalement yes. علاش ما؟ الحق يعني there's different reasons علاش. Nothing against you، يعني تبارك الله عليك محلاك، mais عندي امور sport، يعني حاجة في حياتي essential، فهمتني ماذا. بالله حس الولاد، خلينا نفهم وش يحكي بجارب. حس بالله، حس قاد لي مدوري كان فما ترجمه، اسمعني. Mais عندي امور sport، يعني حاجة في حياتي essential، فهمتني. Sport essential قال. Essential sport. ماذا بيها حد يكون معايا في sport يوميا. حاجة أخرى زاد، قلت لي ما تحبش تنقل، يعني فهمتني، من تونس، donc هذيك حاجة زاد ما تساعدنيش. ماذا بيا ال partenaire نتاعي يكون معايا، فهمتني، و7 أيام و7 ليالي هذه شوية شوية كاس. لا لا. ما تساعدنيش. لا لا. حاجاتني العقل، فهمتني. كاسحة؟ كيفاش كاسحة؟ ايش قالها العظم؟ شوية شوية كاس حاجاتني العقل، فهمتني. كاسحة؟ كيفاش كاسحة؟ كما قلت لك، انا ماذا بيا حاجة ظريفه، تك تك نهارين، فهمتني؟ ماذا بيا حتى على البحر بشورت وجونا بيه يعني. حرب شورت يعني في كعبيات. ان شاء الله معرفة طيبه، عايشك، شرفوا. عايشة. عايشك عايشك. وجونا بيه يعني. ان شاء الله معرفة طيبة. ان شاء الله معرفة طيبه، عايشك، شرفوا. عايشة. Thank you الناس الكل. Thank you الناس الكل. ضحكة بابي. عاش الدولة. والله يضحك، والله يضحك، والله يضحك يا يوسف، جعتوا ها. باهي، هذوما شنو هما les notes اللي عطيتهم لي؟ ايش قال؟ لا. باهي، هذوما شنو هما les notes اللي عطيتهم لي؟ اي اهو حطينا شكون هذه انت من هنا على اليسار كيفاش؟ والله techniquement علاش trois لهنا؟ شنو هي ال trois هذه؟ انت حطيتي trois؟ حي. حي، يخدم في الحاضر أزول. حي. شنو هي ال trois هذه؟ انت حطيتي trois؟ حي. حي. عيني برقت. إيه. وليه ما قرجوبته غليظة والله عطات حي. انا شنو هي ال trois هذه؟ انت حطيتي trois؟ حي. لا، هذا ب 05، خلينا نسمعوا ايش قال. شنو هي ال trois هذه؟ اسمه كيفاش عملت نيكولاي؟ انت حطيتي trois؟ ب 05. والله زبورة الزبينة حي، تقوم اجي انا هيك. شنو حي كهرباء؟ حيت حيت حيت. حي تبع. حيت حيت. كيف ما في الانجليزي ما اخر حرف فيه كلو. عليه. هاني قلت لك خاطر انت تحب تسافر وانا تحب تعيش لبرا، وانا ما نحبش، نحب نسافر ما نحبش نعيش، نحب نقعد هون. وهذوما شنو هما هذوما؟ سبعة هذوما، هاي technically يعني. راني شايدي. Technically راني technically. وهذوما شنو هما هذوما؟ سبعة هذوما، هاي technically يعني قراب من بعضهم برشا. في الاخر no. في الاخر. أوه. هنا سأسكت قليلا. قراب من بعضهم برشا. في الاخر no. في الاخر no. ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقه. وتابعونا في ماتش تيان على انستغرام، فيسبوك، تيك توك، في كل بلاصة. ما تنسوش الجميع، like، comment، واحلى ناس. شوية كومنتيرات كالعادة. ال look اللي عامله باولو خطيب عزة في شوف لي حل. نحس اولي ذي اختانا من السبين قبل وينك حاب تفرج معاك. Do you remember Islam Primary School? Question for Haith. هذا نزابيوه كي تحط بدر ولد مفيدة وسواق مان في الخلاط. ما نعرفش عليه حاسو يحشي فيه في البحر شنو الحوت. الحوت الكل يعرفوا يعوموا، اما في الميزان كل واحد. والسومو. الو الو، الزبي الزبي، الو الو، مش شبيبة هذا نياك. في البحر الحوت الكل يعرفوا يعوموا، اما في الميزان كل واحد وسومه. يزبي يجزمني. وعليك السلام. اهلا. تحياتي، ça va؟ لاباس عليك؟ عليك. لاباس بابي؟ بابي بابي على قالوا لك على اللحية باهي. عجبتها. يازي بلا. ولا امي ضحكت عليه ما قبلتوش في الدار. عجبتهم. في ساعة طلعت. في ساعة طلعت. ياك هو هذيك هو هذيك هي. تعديو الماكلة، الماكلة اهم، الماكلة اهم. ابعد ابعد من غادي ياي واي. انصب لنا كالطاولة. يا خويا.